السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة سداسية سهلة جدا وبسيطة سيمبل رقيقة جدا. بنستخدم فيها مجموعة ألوان لتكوين مفرش سرير أو بطانية بيبي أو شال مستطيل أو أي قطعة انت حابة تكونيها من وحدتنا النهاردة. زي ما احنا شايفين بيكون عندي لون بيكون هو لون المفرش أو لون القطعة اللي بتشغليها، والألوان اللي انت حابة تدخليها داخل الوحدة بتكون هي الثلاث سطور الأولى على شكل دائرة من وحدتنا النهاردة. أتمنى فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بنشتغل مع بعض بمجموعة ألوان زي ما قلنا مع بعض. بشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. تقدري طبعا تشغلي بالخيوط الصوف بالخيوط القطن زي ما انت حابة، الخيط اللي انت حابة تشغلي بيه مفيش أي مشكلة. المهم ان بس يكون حجم الإبرة اللي انت بتشتغلي بيه مناسب لسمك الخيط. بسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع ابتدي أكون دائرة سحرية. بلف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للأمام. الخيط مش جنب بعضه، بيكون عكس بعضه بشكل حرف الإكس وارجع تاني للخلف. هلف ايدي الناحية التانية تكون عندي هنا حلقتين. بنزل تحت الحلقة الأولى وبسحب من تحتها الحلقة التانية وبلف ايدي واحدة واحدة بخرج الخيط من على ايدي. طرفين الخيط زي ما احنا شايفين اتأكد ان هما داخل الدائرة السحرية. خيط البداية حافظي علشان نقفل بيه في النهاية الدائرة، اما الخيط المتصل بالشلة ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. انا لو جيت اشتغل داخل الدائرة دلوقتي هتفك معايا، لازم نقفلها. ازاي بنقفلها؟ بيكون عندك على الابرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منه. بشد بقى خيط البداية، بخلي المكان بضيقه بحيث ان انا ما يكونش واسع مترهل معايا، مش هعرف اشتغل ايه بداخل الدائرة. هنبتدي السلسلة اللي قفلت بيها بعتبرها جزء من ارتفاع الغرزة الاولى بردك، يعني بتقوم معايا بدورين، بتقفل الدائرة وفي نفس الوقت بتكون جزء من ارتفاع الغرزة الاولى. وغرزتنا عامة في وحدتنا النهاردة هي كلها غرزة عمود بلفة وبيكون ارتفاعها 3 سلسلة، يعني محتاجين على السلسلة دي سلسلتين كمان، 1 2. يبقى كده معايا 3 سلاسل في البداية وبعتبرهم عمود بلفة اول، وهبتدي اشتغل كمان 11 غرزة عمود بلفة. بيكون عندك على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة وبدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هسحب الخيط واخرج منهم. كده 1 2 3 4، بكمل لغاية ما بيكون معايا 12 عمود بلفة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. بيكون معايا بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 سلاسل الارتفاع. هبتدي اقفل عقدة البداية، بشد خيط البداية، بقفل عفوا الدائرة السحرية، مش عارفة ليه هي جاية في دماغي عقدة بداية. بنبتدي في 3 سلسلة ارتفاع، بندخل تحت الضلعين او بدخل في الحلقة الخلفية من السلسلة، يعني باخد حلقة امامية وحلقة خلفية وبسيب تحت الابرة المطب بتاعي ونقفل بغرزة منزلقة. طيب السطر اللي جاي بيكون عندي انكريز تزايد على كل الغرز، يعني ببتدي اشتغل فوق كل غرزة مرتين. هرتفع 1 2 3 وبعتبرها اول عمود بلفة موجود معايا، وفي نفس الفراغ هو تاني بدخل وبكون عمود بلفة تاني. يبقى كده اول فراغ اشتغلت فيه وفوقيه مرتين انكريز على السطر بتاعي او الراوند بتاعي كله. فوق تاني غرزة اهي بشتغل 1، كمان مرة في نفس الفراغ 2، وهكذا. الفراغ رقم 3 بشتغل عليه مرتين، 1، كمان مرة في نفس الفراغ 2، لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. انكريز تزايد على كل الراوند اللي معايا، بيكون معايا في النهاية 24 غرزة عمود بلف. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين معانا 24 غرزة عمود في ثالث سلسلة ارتفاع. ببتدي اقفل بغرزة منزلقة ونبتدي نشتغل السطر اللي جاي بنفس طريقة التزايد في الدائرة يا بنات، عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين زي ما هنشوف مع بعض دلوقتي. بما اني اول فراغ عندي بشتغل فيه عمود، فبالتالي ببتدي ارتفع 1 2 3 سلسلة ومش هشتغل في الفراغ الاول تاني. هروح بقى هلف الخيط على الابرة. الفراغ الاول لا، بروح لرقم 2 بشتغل انكريز تزايد، يعني دايما في رقم 2 هشتغل عمودين، 1، كمان مرة 2، هرجع اشتغل عمود 1 في الفراغ اللي جاي، 1، انكريز تزايد في الفراغ اللي جاي بشتغل عمودين، 1، وكمان مرة 2، وبكرر دوت لغاية ما بوصل طبعا لنهاية الراوند. بيكون معانا 36 غرزة عمود بلفة. هكمل وارجع لكم.
رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده خلاص خلصنا الثلاث سطور الاولى، وهي بتكون الشكل الدائري بتاعتنا زي ما بنكون اي دائرة بالظبط. طيب تعالوا نبتدي بقى نكون الشكل السداسي. هبتدي في ثالث سلسلة ارتفاع، بقفل بغرزة منزلقة وبسحب اللون الجديد. اللون الجديد بنسحبه اما في اخر حلقتين من العمود الاخير او زي ما هنسحبه مع بعض دلوقتي. ببتدي اقفل عقدة بداية وبسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة، وبشد الخيط بالشكل ده. هبتدي انا محتاجة طبعا اشتغل في الفراغ الاول زاوية. الزاوية بتكون مكونة من عمود سلسلتين عمود في نفس الفراغ، يعني محتاجة عمود بيكون ارتفاعه 3 سلسلة وسلسلتين بعد منه. يعني اول حاجة هبتدي اشتغلها 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. اول 3 سلاسل بيكونوا عندي عمود بلفة، اما السلسلتين اللي بعدهم بيكونوا المسافة ما بين العمود الاول والتاني، وهو التاني برضك بيكون في نفس الفراغ. يبقى كده كونت اول زاوية ليه. الخيوط كلها ببتدي ممكن اشتغل عليها في الخلف، او حتى بسيب اللون السيمون وابتدي اسحب بس اللون دوت، وفي نهاية الشغل بتبتدي تسيبي 15 سنتي وتقصي، وبإبرة التنظيف تخيطي الخيوط كلها في الخلف. طيب انا عندي 36 غرزة عمود بلفة. بالنسبة طبعا للبنات اللي بيسألوني ازاي نقدر نقسم اي عدد موجود معانا على اي شكل احنا حابينه، يعني ايه يا رندا الكلام اللي بتقوليه ده؟ يعني انا معايا دلوقتي 36 غرزة، عايزة اقسمهم على ست اجزاء او 6 زوايا. هتقسمي 36 على الستة هيديكي 6 غرز. يعني المفروض ان انت بتشتغلي 6 غرز عليهم بيكون الزاوية بتاعتك، وبقية الاعمدة او بقية الغرز بتكون غرز عادية واحدة بس. طيب انا كده اول غرزة اشتغلت فيها زاوية، بمعنى اني اشتغلت عمود سلسلتين عمود. بعد كده بقيلي كام واحدة من الستة؟ بقيلي 5، هشتغل عليهم 5 عمود. كده 1 2 3 4 و5. نرجع تاني، انا معايا 6 جايين، اول واحدة فيهم بتكون زاوية، عمود سلسلتين 1 2 وكمان مرة في نفس الفراغ عمود. طيب انا معايا، افرضي ان انا معايا دلوقتي يا رندا 24 مثلا غرزة وعايزة اقسمهم على شكل مربع. اقسمي ال 24 على 4 هيديك الرقم اللي انت طبعا هتشتغل عليه، وهكذا. عايز تقسمي على 3 اقسمي على 3، عايز تقسمي على 5 شكل خماسي اقسمي على 5. بس دايما تراعي ان العدد اللي انت بتشتغلي عليكم بيقبل القسمة على الشكل اللي انت عاوزاه. سواء شكل مثلث يبقى على 3، لو الشكل خماسي يبقى على 5، لو الشكل سداسي يبقى على 6، لو رباعي يبقى على 4، وهكذا. طيب نبتدي كمان، انا كده اشتغلت اول غرزة من الستة التانيين زاوية فيها عمود سلسلتين عمود. نبتدي نشتغل 5 عمود، 1 2 3 4 و5. كده دي الزاوية رقم 2. ال6 ارقام اللي جايين هنبتدي نشتغل عليهم. طيب تعالوا بقى واحنا بنشتغل الزاوية اللي جاية نبتدي نشبك في الوحدة التانية اللي مقابلة ليه. مفروض ان العدد اللي جاي، الغرزة اللي جاية اشتغل فيها عمود سلسلتين عمود، 1 عمود سلسلتين. هاخد سلسلة واحدة منهم بس، مش هشتغل سلسلتين، واجيب الخيط لفوق واجيب الوحدة التانية اللي قصادي اهي من تحت الوحدة، من القاعدة بتاعتها مش من وشها، من ظهرها. هنزل تحت السلسلتين، هسحب الخيط وهخرج معايا على الابره حلقتين، هسحب الخيط واخرج منه، وارجع تاني لوحدتي اللي انا كنت بشتغل فيها. في نفس الغرزة بشتغل بقية الزاوية اللي هي كمان عمود بلف. طيب بعد كده بتبقى لي 5 عمود بشتغلهم فوق. 5 عمود، 1 2 3 4 و5. نبتدي الستة اللي جايين هنا دي خلاص زاوية، يعني عمود سلسلتين عمود. كده اشتغل عمود، هشتغل سلسلة واحدة بس من السلسلتين. طالما بشبك بشتغل سلسلة واحدة بس، وبنزل لتحت الزاوية اللي ورايا، اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين، بسحب الخيط وبخرج بغرزة حشو. غرزة الحشو ادتني من فوق كأني اشتغلت سلسلة، عشان كده مش باخد سلسلتين. الف الخيط وبدخل في نفس فراغي هو اشتغل العمود بلفة التاني. نرجع نشتغل 5 عمود على 5 عمود، نكمل الخط ده. 1 2 3 4 5، وبكمل اللي جاي زاوية عمود سلسلتين عمود في نفس الفراغ،
ونرجع 5 عمود، عمود سلسلتين، عمود، 5 عمود، لغاية ما بوصل ايه للنهاية. طيب في نهاية الشغل بيكون شكل الوحدات بتاعتي زي ما احنا شايفين بالشكل ده. المكان ده طبعا هو بيكون مفرغ كده، هو الموديل بتاعنا المقصود طبعا ان هو يكون فيه فتحات بالشكل ده. علشان كده قلت لكم مش بس نقدر نعمل منه مفرش للسرير او بطانية للبيبي. بالنسبه لبطانيه البيبي هيكون تحتها بطانه، اما مفرش السرير فهو بيكون شيء جمالي، فمش محتاجه ان انت تحطي عليه بطانه، حتى لو هتتغطي بيه بردك هيكون حلو وهيدفي. بالنسبه للشال المستطيل انت مش محتاجه نهائي ان انت تعملي تحت منه بطانه، فبالتالي هو بيديكي الشكل الجميل دوت. حتى كمان الفراغات دي بتكون شكلها حلو قوي ومميزه. بكمل الوحده بتاعتي لغايه ما بوصل لنهايه السطر. بعد كده في نهايه السطر بقفل فين؟ بقفل في ثالث سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3، بدخل في الحلقتين اهم اللي هي الخلفية مع المطب، وبقفل بغرزة منزلقة سليب ستيتش لغاية طبعا ايه ما اسحب بعد كده الخيط من الحلقة اللي عندي على الابرة، واسيب 10 15 سنتي واقص الخيط، وابرة التنظيف بنضف الشغل ده كله خلف الشغل. بتمنى طبعا ان دي بتكون فكرتنا النهارده، وبتمنى تكون سهله وبسيطه عليكم، وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.